من ورا الحرب، من ورا الضغط، من ورا ما بعرف ايش. منيح اللي فيني راس عم يجمع. ايه نص عائلتي ماتت، بس منيح اللي عم بعرف احكي بعدني. عندي شوية راس. لا مثل الغنم نحن، انا هيك عم حس يعني، بحكيها بصراحة، نحن مثل روس الغنم، مثل الماشية، كلنا روس غنم، هيك بحس حالي انا، غنم ماشي هيك بصحراء. هذا الاحساس، اذا عم تسالني عن الاحساس، بحس حالي دواب ما أنا بني ادمين على هالشيء اللي عم يصير. نعم. أنا طالعة بدي السلام والأمان، أنا بدي كمل حياتي، بدي أعيش السلام والأمان، ما بدي أكثر من هيك. بيتي قاويني سلام وأمان وخلصنا.